بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان الله سبحان الله. وسلام على وسلام بسم الله الرحمن الرحيم وسلام لا أقسم بهذا
अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह अल्लाहुम्मा बिस्मिल्लाह لا सुभान अल्लाह माशाअल्लाह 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 सुभान अल्लाह لقد خلقنا الإنسان في كبد छोटे बह जा बेटा हाँ के बुढ़े لا لقد خلقنا الإنسان في لقد कैमरा वोटर कार्ड लाना है तो वोटर कार्ड ही सुभान अल्लाह
سبحان الله ما شاء الله اللهم بفضلك شاباش ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ما شاء الله ما شاء الله ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين صدق الله العظيم. جزاك الله ما شاء الله